محل البر والمكشات تالي عصير والطبيعة تشوق اللي يشوفونها محل البر والمكشات تالي عصير والطبيعة تشوق اللي يشوفونها والنساء نسلا هبت بفاح العبير خلت أفكارنا تفصح بمكنونها والنشامة على ريح الخزامة تسير كأنهم يقنصون الصيد من دونها حول ذيك المرابع شايب الله بعير يرقب اللي من الساحل يمرونها ظل واقف بقعدانه بجنب الغدير والبعارين حوله ما سكر سونها ما يرى غير عشب وما سمع غير طير والمراعي من أقصى الأرض ياتونها والغنم جابها الراعي بوقت الوخير ما ترى غير صبيان يحفونها بين هذا الطلي اللي يسر الضرير لقبل به على نار يشبونها وعندك الشاوي والمحنذ وغيره وغير والدلالة التي للضيف يعبونها جلسة عندي أفضل من منصة وزير هيها والنفس يا عالم ومظنونها ولظلام الليل وامسنا براحة وخير وادبر النور والشمس اختفى لونها وابن الاقفاص بقافه قال عبر الاثير غني الداسر الابيات بالحونها.